ناس كفار يا أخي، كفار جايين من برا سكارة، وناشر له فيديو ما بيتقال ذاته. شفتوه انتم؟ ما بيتقال والله، ما اقدر احكيه. معاهم بيت وعواليك وصعاليك دايرين يدمروا شباب الامة دي، ونحن ما بنخليهم، لا بنفجر لا بنقتل، نحن بنفجر عقائدهم الباطلة دي بالكتاب وبسنه النبي صلى الله عليه وسلم، وابدا ما بيقدر يقارن الحجة بالحجة. ومش انت هربت، اي ملحد لاف في الارض دي من الاسكيمو محيط المتجمد بغادي الى المتجمد الثاني البغادي، شمالا جنوبا شرقا غربا، كلهم جيبوهم هنا ده اللي يتناقشوا وينجغموا ويطيروا من البلد دي.